पर तशरीफ लाएं। दूसरी नशिस्त का आगाज बाकायदा तिलावत कलाम पाक से फरमाएं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم. क्यों न हो मुमताज इस्लाम दुनिया भर के दीनों